السلام عليكم. Ah oui, d'abord, oui. دابا اسمعني، تحاول تعطيني شي سين، حاول تكلم. كنسمعوك اخاي، كنسمعوك. كنسمعوك. واش غادي تبدا بلي زاسيد امينو هما الاولين؟ نتوما قلتو اختاريتو في السونداج بارتي ديال البروتين بارتي ديال البروتين دا من الاول. هي اللي طلعت في السونداج. حيدوا المايك حتى تبغيو تكلموا واكتيفيو المايك. ياك يلا صافي سير على يلا. شحال 20 بارتيسيب 20 دابا 20 مشى واحد. كومونتي واحد تيسول على لابليكاسيون. بالنسبه اول حاجه غادي نهضروا عليها هما لي كومبوزي بروتييك. في لي كومبوزي بروتييك عندنا ثلاثه. عندنا لي زاسيد اميني، لي بيبتيد اي لي بروتيين. لي زاسيد اميني هما لي زيميرال دو باز، هما راه نون هيدروليزابل. بالنسبه لي بروتيين عندنا جوج، عندنا سوا لي اورو بروتيين او بيان لي هيتيرو بروتيين. الا درنا الهيدروليز بالنسبه للبروتيين غيليبيري لنا جوست لي زاسيد امين. اما هذوك الهيتيروبروتيين كيكونوا هما هيتيروجين، الا درنا لهم هيدروليز غيعطيونا لي زاسيد اميني ويعطيونا دي جروبمون اخرين يقدروا يكونوا دي بروستاتيك. بالنسبه لي بيبتيد النوع الثالث اللي هو لي بيبتيد عندنا جوج، عندنا لي اوليغو بيبتيد، عندنا لي بولي بيبتيد. اكثر حاجه كتهمنا في الكور هي لي زاسيد اميني لي بروتيين. دونك les acides aminés كيف ما قلنا هما لي زينيت ستراكتورال دو باز دو بروتيين. نعرفو انهم كيكونوا كاركتيريزي بار ان كاربون اسيميتريك كي بورت اون فونكسيون امين هي NH2 واحد لا فونكسيون COH اللي كنسميوها فونكسيون كاربوكسيليك. هادشي كامل شفتو في لا شيمي اورغانيك، لي غروبمون فونكسيونيل، وكيكون عنده ان راديكال اللي تيتسمى لا شين لاتيرال. هذاك لو راديكال اللي هو اللي تيبقى يتبدل d'un acide aminé à l'autre. Donc واش
حتى لدابا مسموع داكشي اللي قلت. كلشي مزيان اخي سير مزيان ماشي شنا في لوكور. مزيان نعاودو. الوغ دابا نشوفو لو غوتيك امين كيف ما في لي بارتي ثلاثه، لي بارتي د ليبيد و بارتي د جلوسيد، كل مره كنملك نشوفو لو رول ou bien les rôles ديال هاد لي زاسيد امين. عندنا trois ديال لي رول اللي هما عندنا ان رول ستركتورال. لو رول ستركتورال لو رول برينسيبال ستركتورال اللي هو تمثل لنا في ان لي زاسيد اميني كونستيتيو لي بروتين. هادي عارفين انرجيتيك لي زاسيد اميني énergétiques تيعطيو للكور ديالنا l'énergie. Métaboliques sont des précurseurs de molécules d'intérêt biologique ou intermédiaires métaboliques. يقدروا هما يكونوا des intermédiaires métaboliques pour faire ou bien pour générer quelque chose اللي خاصها pour le corps humain. Alors بالنسبة لا classification كنديروا لهم واحد classification primaire soit sur من ناحية le pH ou le poids moléculaire ou bien le poids moléculaire اللي تنسميوه aussi la masse molaire ou bien selon la solubilité. حنا généralement نخدمو selon le pH. Donc عندنا les acides aminés neutres, des acides aminés acides et des acides aminés basiques. Les acides aminés neutres qui contiennent un groupe amino اللي هو NH2, un groupe carboxyle C double liaison O, simple liaison O, simple liaison H, et une chaîne latérale اللي هو le radical. ديك لا chaîne latérale soit تكون aliphatique ولا تكون hydroxylée يكون فيها OH ولا تكون سوفرين فيها واحد لو سوفر ولا تكون فيها واحد لو فونكسيون تيول اللي هي استاج ولا يكون ان اروماتيك بالنسبه لي زاسيد اميني اروماتيك بحال الفينيل الانين تريبتوفان التيروزين ولا تكون سيكليك. بالنسبه لي زاسيد اميني اسيد كان عندهم ان جروب اميني كاربوكسيل يعني شين لاترال كاربوكسيل. بالنسبه لي زاسيد اميني بازيك يعني عندنا السيدين ليزين الارجينين يكون عندهم ان جروب اميني جروب كاربوكسيلي ان شين لاترال بازيك. بالنسبه لي زاسيد اميني غادي نحاولوا دابا نصنفهم. بالنسبه لي زاسيد اميني قلنا عندنا لي زاسيد اميني ستاندارد اللي هما الجليسين اللي تنعرفوا ان الجليسين الراديكال ديالو هو الجليسين هو لو بلو سامبل اسيد اميني حيت عنده في لو راديكال اش كيبورت ان اش في لو راديكال هي هذه الراديكال ديالو سو فورم اش هو لو بلو سامبل اسيد اميني وكنسميوه اوسي لو جليكول. وهاد الاسيد اميني الجليسين كيمثل لنا كيعطينا واحد البروب كبيره في البروتين دو راسول في الحرير كيمثل تقريبا 40% دو لا بروتين. بالنسبه لو جروب ou bien le radical ديالو c'est un méthyle, c'est un CH3, c'est un alkyle, c'est un radical donc c'est un alkyle اللي هو CH3 méthyle. بالنسبه اللي نسينا على الجليسين هو انه هذا الكربون هذا سي با ان كربون اسيمتريك. باردون نشوف فهمتش لو في دافوار اون شين كاربوكسيلي كيفاش زعما سي فو بلي مكتسمعوا والو كي غدير سي فو بلي مكتسمعوا والو غتبان لك لتحت كاينه واحد كومان كاسك واحد لو سامبل بحال واحد لو كاسك كتكليكي عليه وتاكتيفي واحد كيقول لك اكتيفي لو مايك. المايك تسمعوني؟ الصوت ديالي مسموع؟ كل عنده مشكل في المايك.
بالنسبة أنا ما قلتش إن شين كاربوكسيل، أنا قلت إن شين لاترال. أنا قلت إن شين لاترال، إن شين لاترال، ما قلتش شين كاربوكسيل. كاين جروب كاربوكسيل و بيان فونكسيون كاربوكسيل. إن شين لاترال ما كاينش إن شين كاربوكسيل، حيت شين لاترال هي داك الراديكال. صافي مزيان نكملو. كونفرساسيون سفيان رفع صوتك إلا كان ممكن. خويا حاول تصوت عندك من البيسي ولا من التليفون، مرات تنهضر مزيان. محمد الأسماء نو، شنو هو اللي نو؟ راه مكتوبة شين لاترال كاربوكسيل. وي إنشان لاترال كاربوكسيل. علاش إنشان لاترال كاربوكسيل؟ شنو هو الكاربوكسيل؟ سي ان سي او اش، سي ان اسيد سي دوبل ليزون او سامبل ليزون او مع اش. هذاك لو راديكال كيكون اسيد بالنسبه لي زاسيد اميني اسيد، ماشي جميع لي زاسيد اميني. وبالنسبه لي زاسيد اميني بازيك هذاك لو راديكال هو اللي تيعطيه هذاك ليفي دو بازيسيتي، تيعطي هذاك بازيك بالنسبه لهذاك لاسيد اميني. كيف ما عندنا شان لاترال بازيك لي جينيرالمون غادي نلقاوها هي NH2. الاسيد كاربوكسيل عندنا جوج ديال لي زاسيد، عندنا اسيد اسيد وي اسيد غلوتاميك et اسيد اسبارتيك. كونفرساسيون لو بازيك شين لاترال بازيك. وي راني جاوب دابا على شين لاترال بازيك. قلت ان في هذاك لو راديكال كتكون عندنا ان جروبمون بازيك، بحال الجروبمون اللي عندنا في لي زاسيد اميني بازيك هو الجروبمون امين. كنعرفوا بازيك هادي معروفه، سي ان كاركتيرستيك في لاشيمي ان لي زامين سون بازيك. نحاول شكون اللي تيدير لي ديك الخطوطه، نحاول باش نعطيك هذا وكتب مزيان. صافي سي بون. كونترول ا ديستانس. دابا شكون اللي عنده شي حاجه ما واضحاش شكون اللي عنده شي حاجه ما واضحاش هنا نعطيه لا سوغي وهو يتحكم يشوف. صافي الجيست تاعك كلشي واضح. كملوا. وقفنا في الالانين، قلنا الالانين عنده ان جروبمون ميثيل و واحد ديزاميناسيون اوكسيداتيف غيعطينا البيروفات. والبيروفات ديجا كنا شفناه في لا بيولوجي سيلولير، كنا شفناه في الباك وتيدخل في السيكل دو كريبس. دونك حنا عندنا هاد كوم انفورماسيون صافي زايده. سفيان سيفو بلي عفاك رجع بلو ديابو، رجع لو ديابو بريسيدون واحد الدقيقة. باش نشوف الميساج. صافي داكو ميرسي. باسيتي صافي كمل دابا. وي صحيحه. صافي كمل دابا. مرحبا. بالنسبه للفالين عندنا 3 هذا عندهم انشان اليفاتيك. بالنسبه للفالين عندنا فالين. نجي نشوف هنا. بالنسبه لنا اللوسين والايزولوسين عندنا اللوسين ايزولوسين. هادو هما اللي عندنا كوم انفورماسيون عليهم، هما انهم دو تري فيبل كونتيتي دون لي بروتيين، كيكونوا دو تري فيبل كونتيتي في لي بروتيين. بالنسبه لي زاسيد اميني سوفري عندنا جوج، عندنا سيستين
عندهم فونكسيون تيول اللي هي الفونكسيون اس اش فونكسيون تيول، وبالنسبه للميثيونين عندنا واحد لو سوفر. الوغ بالنسبه للسيستين قلنا اون فونكسيون ابلي تيول، وكاين واحد لو رول تري امبورطون في لا ستركتور سكوندير اللي غادي نشوفهم في الكور. غنشوفوا لي ستركتور، غنشوفوا ستركتور بريمير سكوندير تيرسيير اي كواترنير ديال لي بروتين. هو تيلعب لنا واحد الدور مهم في لا ستركتور سكوندير دي بروتين، وتيدير لنا لا فورماسيون ديال واحد لو بون دو سيلفور اللي تتسمى لا سيستين. لا سيستين شنو هي؟ لا سيستين هي ملي تنديروا واحد فورماسيون، ملي تنديروا باغ اكزومبل واحد ليزون اونتر ان سيستين اي ان اوتر سيستين. دونك تيعطينا واحد لو طون دو سيستين، وهذه هي اللي تحطات في 2018 تحطات في ليكزارسيس الاول في لابارتي ديال مسيو الصمادي. تحطات اكزارسيس على قال لك حسب لو بي اش و لو بي اش اي، لو بي اش ايزو الكتريك، وحسب دي زوطخ شوز نقدروا نخدموا الا بغيتو من بعد. شي ديزاكتيفي المايك سي فو بلي. غادي نحاولوا نديزاكتيفيو المايك عند كلشي، غنبقى نهضر انا وانتم كاينين هذاك لو شات تبقاو تكتبوا تماك لي كيسيون صافي. انا ديزاكتيفيت المايك ديالكم كاملين. الا بغيتو تكتبوا شي حاجه كتبوها باغ لو شات. الوغ دابا فين وصلنا؟ قلنا ان السيستين عنده واحد الفونكسيون اس اش لي فونكسيون تيول، وبالنسبه للميثيونين في الراديكال ديالو اس لو سوفر. و جينيرالمون توت لي زاسيد اميني بيان تو لي زاسيد اميني سون انديسبونسابل، دونك خاص ضروري خصني لو كور ايمان باش نقدر ندير الميتابوليزم بشكل صحيح ديالو. بالنسبه لي زاسيد اميني هيدروكسيلي علاش؟ حيت عندهم ان راديكال، عندهم ان جروبمون هيدروكسيل اللي هو او اش. هذا اللي شفتو في لي زالكول. عندنا جوج، عندنا السيرين والتريونين. بالنسبه للسيرين تريونين كما قلنا عندهم فونكسيون هيدروكسيل او اش دون لو راديكال aussi sont indispensables pour les acides aminés en noyau aromatique. عندنا ثلاثه: فينيلالانين، تيروزين، تريبتوفان. الفينيلالانين الا شديناه ودرنا ليه واحد لوكسيداسيون غادي يعطينا هذا، يعطينا التيروزين. بالنسبه التيروزين عنده واحد الفونكسيون حتى هي واحد الفونكسيون اروماتيك ou bien un noyau aromatique. بالنسبه للتريبتوفان حتى هو عنده ان نويو اروماتيك. هادو لي 3 زاسيد اميني مهمين خصنا نعقلوا عليهم انهم 3 نويو اروماتيك عندهم واحد الكاركتيرستيك غادي نشوفوهم من بعد لا ديتيرميناسيون دين بروتين. الوغ تريبتوفان اوسي عنده واحد الكاركتيرستيك هو انه كيدير لنا لابسوربسيون في لا لونغور دوند 280 نانومتر 280 نانومتر تيدير لنا لابسوربسيون. و غراس ا تريبتوفان قدرنا اننا نقدروا نشوفوا مثلا في ان سبستانس واش فيها لي بروتين ولا لا باغ لاباريسيون ديال هاد التريبتوفان اللي كيدير لنا الابسوربسيون في 280 نانومتر. il absorbe la lumière bien sûr. بالنسبه لي زاسيد اميني ستاندار، لي زاسيد اميني اسيد كاسيد et leur amide. Non, acide aspartique وacide glutamique. Les amides ديالهم اللي هما الاسباراجين ريسبكتيفمون اسباراجين glutamique. علاش كنقول لي اميد؟ حيت عنده واحد الفونكسيون اميد اللي هي سي دوبليزون او سامبليزون NH2. هذا هو علاش كنقول لي اميد. والاسيد اسبارتيك راه سي تري اسيد، لو بي اش ديالو تيوصل حتى تقريبا 2.8. بالنسبه للاسيد غليتاميك اوسي يقدر ياخذ لينا
لو راديكال ديالو عنده حتى هو COH يقدر ياخذ ان اوتر COH يقدر ياخذ واحد الفونكسيون فونكسيون كاربوكسيليك سيبليمونتير. بالنسبه مهمه في الاسباراجين انه شي لي ماميفير غادي تحطها حتى هي في ليكزام ديال 2018 2019. هذه هي لا فورماسيون الوحيده اللي ضيعت لنا النهار، هي انه الاسباراجين شي ماميفير يجو ان رول تري امبورطون في لو ترونسبور دامونياك. دونك غتكون عندها واحد العلاقه مع واحد NH3 غتبقى زايده. دونك هذيك NH3 غتبقى زايده. دونك نشرح لكم لا سيتواسيون في داك لومبلاسمون اللي كنا غنحطو فيه لاسيد اسبارتيك غتبقى زايد عندنا واحد NH3 بلس. دونك غتحيد لاسيد اسبارتيك و NH3 بلس وغدير ASN اللي هو اسباراجين، وبعدا غتعرف البروتين ديالك. بالنسبه لي زاسيد اميني بازيك عندنا ثلاثه: الارجينين، ليزين، السيدين. بالنسبه لليزين هو هذا في الراديكال ديالو NH2 اوسي. الارجينين عنده في الراديكال غناخدو NH2، السيدين غناخدو في الراديكال NH. بالنسبه الارجينين بوسيد باش معروف ان عنده ان نوايو غوانيديل. هادو هما الكاركتيرستيك اللي خصنا نعقلو عليهم. باغ اكزومبل هاد الارجينين عنده ان نوايو غوانيديل، حيت في التمرين يقدر يقول لك ان اسيد اميني كي ان نوايو غوانيديل. دونك كتعرفوا الارجينين غتمشي تحطو في بلاصتو انه الارجين. او بيان الليزين اللي عنده اون فونكسيون امين سكوندير اللي هي NH2 اللي هي كتمثل لنا الراديكال ديالو. وبالنسبه للإستيدين بوسيد ان نوايو. الإستيدين عنده ان نوايو هذا إيميدازول. سي ان اسيد اميني اللي معروف انه عنده واحد الرول تري امبورطون في لو ترونسبور دوكسيجين باغ ليموغلوبين. الوغ دابا هنا هادو مهم ان نعرفو النومونكلاتور ديال الزاسيد اميني وهاد لو كوداج. هاد لي كود هادو حيت هما غنبقاو نخدمو بهم من بعد. ارانين ترمزو ليه ALA، ارجينين ARG، اسباراجين ASN. دونك هادو هما غادي نبقاو نخدمو بهم. هاد لي كود ديال شاك اسيد اميني خصنا نعرفو، و ان لا بروميير لتر تنكتبو اون ماجيسكول. لاحظنا هنا كاع لي بروميير لتر اون ماجيسكول ديال لي زاسيد اميني. Donc, pour retenir, mais le dans la valise, il fait trop d'histoire. Mais c'est méthionine, le sine, هذا باش نعقلوا عليها. بحال ديك القضيه ديال اللي كاينه في اللغه العربيه في لاشيمي اورغانيك: ما تاتينو برب البيت بنته فهيكسر هبطه واكتون وديكان. كتعرف بها ميتان بزاف د الحوايج. هيكسان، اوكتان، نونان، ديكان، هذا دي شوز كوم سا. بالنسبه لي بروبريتي فيزيك واش يمثل زيت اميني غنشوفوا لي بروبريتي فيزيك. اول بروبريتي غنشوفوا لي ستيريوشيميك زيت الفا اميني. نوتاسيون دي ال بوفوار روتاتور زيت اميني. بوفوار روتاتور زيت اميني. لي بروبريتي ايونيك، لي بروبريتي سبيكترال. غادي نشوفوا دابا لا ستيريوشيميك زيت الفا اميني. Les acides aminés comprennent tous un ou deux carbones asymétriques. شنو هو الكربون asymétrique؟ هو هذاك لو كربون qui porte 4 radicaux comme différents sont différents comme R1 différent de R2 différent de R3 différent de R4. عندنا حنا ان tous les acides aminés sont ولا ayant un carbone asymétrique ou bien sauf la glycine. علاش؟ عندها واحد H. دونك هذاك الكربون سي با ان كربون اسيمتريك. دونك وجميع لي موليكول اللي عندهم ان كربون اسيمتريك كنسميوهم دي موليكول كيرال. هذه كنا شفناها في لا شيمي اورغانيك. اوسي كاينه في عند لي غليسين لا كيراليتي باش نقدروا نقولوا انهم راهم انونتيومير. كما قلنا على اكسبسيون دو الغليسين. l'atome de carbone
l'atome de carbone asymétrique appelé centre de la chiralité. On voit le centre de la chiralité. Il est à 4 substituants qui sont différents, donc substitués asymétriquement. On a juste des stéréoisomères de configuration. Les hommes D acide aminé ou L acide aminé. Ils sont appelés énantiomères. Donc, mesdames, on a des molécules chirales, donc sont des énantiomères. Et non superposables. Non superposable énantiomère باش نعرف non superposable que تكون image هاد l'acide aminé image l'un de l'autre dans un miroir blanc. Les notations هذه D acide aminé و هذه L acide aminé. Donc هاد D و L على حسب فين جات عندنا le groupement NH2. إلا كان على اليمين donc c'est D. إلا كان على اليسار c'est L. En règle générale les acides aminés présents dans les protéines naturelles appartiennent à la série L. Généralement, quand on appartient à la série L, les qui contiennent protéines naturelles. Donc, généralement, souvent, on a le sauf à l'échelle de L. Mais on peut trouver des acides aminés de configuration T dans certains produits naturels, antibiotiques, peptidiques. Donc, là, selon la fonction amine de l'acide amine. Le pouvoir rotatoire des acides aminés. Les énantiomères possèdent une activité optique. شنو هي l'activité optique اللي كيبوسيد هما انهم يقدروا يديروا لنا ديفياسيون دو لا لوميير بولاريزي. مثلا عندنا واحد البولاريمتر اللي هو لا سورس دو لا لوميير بولاريزي يقدر يدير لنا هاد لاسيد اميني ديال ديفياسيون ديالها في لو سونس بوزيتيف وغادي نسميوه ديكستروجير او بيان في سونس نيجاتيف هو عكس عقارب الساعه نسميوه ليفوجور. غير بغيت ناكد ان هاد ديكستروجير و ليفوجور ما عندها حتى علاقه بهذوك لي نوطاسيون اللي شفنا قبل ديال دي ديكستروجير ليفوجور ما عندهاش علاقه مع دي و ال حيت ال يقدر يكون ديكستروجير ولا يقدر يكون ليفوجور و دي حتى هو يقدر يكون ديكستروجير ولا ليفوجور. بالنسبه للبروبريتي سبيكترال البروبريتي سبيكترال كيتمثل لنا في الكولوراسيون ولا لابسوربسيون دو لامير كما قلنا ان عندنا لاسيد اميني اللي معروف بالابسوربسيون بزاف هو التريبتوفان اللي كيابسوربي لنا في 280 نانومتر لاندا 280 نانومتر. الوغ هنا بلا ما نتريتيو هادشي ديال سورس لومينوز كيف دو ميزور ديتيكسيون يو في اللي كيحاول يرسم لينا هنا باش نحيدو هادشي ما عرفتش كون رسم لنا شي حاجه هنا ضروري نحفظهم ياك شنو هو اللي ضروري تحفظهم اصافا نقول شنو هما اللي ضروري تحفظوهم جولي ديسا صافي نحيدها شنو لي زاسيد اميني زعما وي ضروري تحفظ لي كاركتيرستيك ديالهم ولي غاديكال ولي غاديكو حاجه غينفعوك فاش تحسب لو بي اش لو بي اش ايزو الكتريك ما عرفتش واش بديتو تيدي ولا لا الا بديتو تيدي قولوا لي نمشي نشوف الميساج اوكي لا باقي ما بديتوش تيدي مزيان دونك يبقى لنا بديناش دونك يبقى لنا الوقت فاش نخدمو سيفو بلي بغيتكم تقولوا لي فين وصلتو طلعنا هاد سي با الا بغيتو نلوحو لكم ما كاينش مشكل قولوا لي عافاكم فين وصلتو في كور صافي بقات عندنا واحد 7 دقائق اللي غادي ندوزوها من بعد تسالي لا بروميير سيونس اللي هي هادي فين وصلتو في كور فين وصلتو فين وصلنا لي بروبريتي فيزيكو-شيميك بولاريتي سبيكترال هنا واحد اخر وحده اللي درتوها ديال نشوف
وصلنا لي زاسيد اميني ابولير. همانيش فين واصلين حتى حنايا. ميساج اخر وحده الفالين. فتشوم درتو غتكون درتو لي بروبريتي فيزيكو شيميك سي جالاكسي A10. من الاحسن تبقاو تدخلوا بسميات باش نقدر نعرف نهضر، ومن بعد غادي نحتاجهم. كاين دابا هاد لي بارتيسيبون هادو دابا 25 بارتيسيبون، لو جروب فيه 118 دونك سي ما كاينش علاش يبقى بنادم كامل يدخل باش نيكزيجيو ان مود باس يبقى يدخل بيه الريونيون. ونكملوا. بالنسبه لنا انه ما يهمناش كيفاش وصلنا كيفاش لقينا هاد لي سبيكتر. خديت الكور من واحد البنت رياكسيون افيك الديد. اش الديد ودابا اش جاب دابا الديد البروتين. شرفين. وقلنا ما كيهمناش كيفاش حصلنا على هاد لي سبيكتر هادو. هاد لي سبيكتر عارف دابا مسموع. واش دابا مسموع؟ مسموع. مزيان. بالنسبه لهاد لي سبيكتر ما كيهمناش حنا كيفاش حصلنا عليهم، حيت كيحصلنا عليهم بواحد لوتي. الا طلع شي ليسونس باغ اكزومبل بوغ لي سي ا اي لا تاك كاينه لا سبيكتروفوتوميتري. هي باش حصلنا على هاد لي سبيكتر هذا تناخذ واحد لا سورس لومينوز، كندخل واحد لو كيوف في واحد ليشانتيون وتترافيرسي لنا لا لوميير، وديك لا لوميير ترافيرسي اللي هي تندير ناخذ بهاد لا ديتيكسيون او اي في. بالنسبه نهضروا شويه على اليونيزاسيون، نهضروا على ليفي دو بي اش. غادي نافونسيو شويه في الكور باش مزيان. كل ما افونسينا كل ما مزيان. بقات لنا 4 دقائق مزيان. La forme dipolaire peut, en milieu acide, accepter un proton H+ sur le groupement SO-. Ou le milieu alcalin, كيتسمع غير الشعبي قد سميتو قد عندك قد الامور من عندك. بالنسبه غادي صافي نوقفوا هنا. واش كاين مازال شي كيسيون شي انترفونسيون؟ حاولوا عافاكم تكتبوها دابا في الشات. عنده شي كيسيون حد هنا حاول دابا عافاكم في الشات ولا يحاول يهضر. حاولوا عافاكم تهضروا دابا. حاولوا عافاكم تهضروا. اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه حتى غنسالي. السلام عليكم. السلام. عافاك اخويا، بغيت نسولك واحد لا كيسيون على حساب ديك ديكاربوكسيلاسيون. ديكاربوكسيلاسيون ملي كنحيدو لا فونكسيون سي او اش على شكل سي او 2. ما فهمتش كيفاش كيوقع داك الرياكسيون هادي ابوندي. سي او اش كتحيد لو اش. ديكاربوكسيلاسيون ماشي هذا، ما عرفتش واش درت، حيت انا يلاه دخلت لقيتكم واحد ما عرفتش واش دوزتوها ولا باقي. مازال حنا ما هضرناش على ديكاربوكسيلاسيون. ايوا صافي ماشي مشكل. جوست حيت قول لي فين كاينه بالضبط في لابارتي عندكم. المهم كاينه في لي بروبريتي شيميك ديال لي زاسيد امينو. تقدر تصيفط لنا دابا سور ميساج. تقدر تصيفط لنا دابا تصويره. انا غادي نقول لك غنقول لك كيفاش. دابا عندنا فونكسيون سي او اش ديال
المهم عندنا اسيد اميني عنده واحد الفونكسيون كاربوكسيليك. الا كنحيدو ديك الفونكسيون سي او اش كندير واحد لونليفمون على شكل سي او 2 و هذيك الرياكسيون كتعطي دي برودوي اللي هما توكسيك. وما فهمتش انا الرياكسيون كيفاش كدار كيفاش يعني كنحيدو ديك السي او اش على شكل سي او 2. هذيك جوست ايونيزاسيون، هذيك جوست ايونيزاسيون. علاش؟ حيت دابا شنو اللي تيعطي لو بوفوار اسيد؟ هو داك اش بلس لو بروتون. لي زاج بليس. كل ما طلعتي له بي اش، وهذيك سي او اش غادي تايونيزا وغتكون سو لا فورم بازيك. كل ما غادي تطلع البي اش هي سو فورم لا بازيك، ولا لا فورم بازيك ديال سي او اش هي سي او موان. صافي دابا مفهوم. اوكي فهمت. شكرا. بالنسبه للسين قلنا ان الفالين لوسين ايزولوسين هادو كونوا تري فيبل كونتيتي في لي بروتيين. هذه هي الكاركتيرستيك اللي قلنا عنها. فكنا نقدروا دابا نخرجوا من هذا. عندكم شي كيسيون نقدروا دابا الا بغيتو نديرو ان ديريكت وديروا واحد 5 مينوت على لي كيسيون اللي هاد لابارتي. صافي مزيان. شوف عافاكم سيروا لو كو سيروا لو ديريكت et on va faire un petit résumé على هادشي. يلا الله يعاونكم. بون كوراج à tous. Arrêtez. Finir la réunion.